Coucou, عسلامة tout le monde, مرحبا بكم sur ma chaîne Hussein Beauty 42. Ça va mes beautés, j'espère que tout le monde va bien. Moi ça va, الحمد لله, je vais très bien. اليوم حندير معاكم واحد l'huile pour le corps parfumée. شوفوا ولا اروع وتقعد لكم في le corps تاعكم، وهذه مليحة اللي راح تتزوج ديرها. وهاد l'huile ديريها انتي à ta personnalité، معناتها انتي كيما على حسب الريحة اللي تحبيها انتيا، فهمتوا؟ وهاد الريحة شوفوا ما كاش وحده اخرى، ما impossible تصيبوها عند وحده اخرى، parce que نتوما راكم رايحين تصنعوها و le parfum اللي راكم حابينو نتوما واش تحقوا فيها. كيما راكم تشوفوا هنايا l'huile Johnson pour bébé، وتسحقوا l'arôme l'extrait. هذا l'arôme انا درت vanille، بصح نتوما ديروا الذوق واللي حبيتوه. وهذا ديروا مليح في بالكم بلي راجلك ما يروحش يشمها جهة اخرى، يشمها غير عندك نتيا. ولا ما ورد هادي شوفوا سهلة. وش نقول لكم كيفاش يقعد يريح الجسم ديالكم. بصح برك حابة نقول لكم l'arôme ولا وزيدوا تحبوا ديروا لها، تزيدوا ديروا لها البارفان تاعكم اللي تحبوه نتوما. تحبوا ديروا غير l'arôme برك تاع la vanille ولا n'importe quel arôme. برك حبيت نقول لكم شوفوا خاوتي، l'arôme لازم تجيبوا حاجة حره وحاجه شابه. Bon ديروا، انا ندير غير شوية غير باش نوري لكم برك، parce que انا j'en ai راهي عندي في الدار، خدمتها وجربتها قبل ما نعطيها لكم، جربتها في الدار ما دارت لي aucune allergie، la peau تاعي ولات زين رطبه ولات تريح fort. وديروا شوية شوية، انا نقول لكم شوية من نتوما على حسب l'odeur اللي راكم حابين. الا حبيتوها تريح fort ديروا بزاف، ولا راكم حابين تريح شوية ديروا ربع غير شوية. قيس نقولوا حنايا مغرفه كبيرة تاع شربه هكذا. من بعد واش ديروا؟ تزيدوا ديروا لها شوية ما ورد كيما راكم تشوفوا. قلنا درنا l'extrait de vanille ودرنا l'huile de Johnson، ودوكا نديرو ماء ورد. Voilà زيت جونسون، l'extrait تاع فانيليا وماء الورد. Voilà وخلطوهم شوفوا كيفاش يولي لكم. وكما قلت لكم خاوتي شوفوا l'extrait de vanille ماذا بكم تجيبوا حاجة مليحة. انا هذا اللي جبتو والله العظيم غير ما شو نقول لكم، ما يريحش كاع، ما يريحش والو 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 والو، ما عجبتنيش. هاد الماركة ما تجيبوهاش تاع la vanille. هذا هو الفيديو تاع اليوم، ان شاء الله يكون عجبكم. وش نقول لكم، انا زدت لها كيما راكم تشوفوا هنايا، يعني زدت parce que قلت لكم هاد الماركة ما تجيبوهاش، جيبوا هذيك اللي مرسومه فيها la vanille. كاين واحد الماركة تاع l'extrait vanille مرسومه فيها هكا une feuille تاع la vanille، هذيك هي المخيره كاع واللي تقعد تريح وتريح شابه. تحبوا قلت لكم تزيدوا ديروا لها un parfum معاها، معليش ديروا البارفان تاعكم اللي موالفين تخرجوا به، ديروا به normal، ديروه معاها y a pas de problème. Mais انايا je voulais juste la vanille, l'odeur de la vanille, parce que je sais que je vais pas trouver ailleurs. تحبوا ديروا شوكولا، تحبوا ديروا شوفوا l'extrait de vanille اللي هو حبيتوا ديروه، روحوا عند دوك اللي يبيعوا تاع المواد تاع الكاطو تاع العراسي tout ça، اللي يبيعوا المواد تاع الكاطو قولوا له عطيني l'extrait تاع chocolat، l'extrait تاع les fraises، كيما حبيتوا. هذا هو الفيديو تاع اليوم، ان شاء الله يكون عجبكم. قلت لكم ما تنساوش الاشتراك، ما تنساوش الجرس، و je vous en supplie partagez mes vidéos باش يوصل اكبر عدد مع vos amis مع vos l'essentiel. تهلاو في روحكم.